سعودي ايدل. بين النعم ولا اصوات متعت الحكام. يهز قلب البعير. هربتي؟ لا ما حهرب. انت حاله ولون لا يمكن انكاره ابدا على مر العصور. انا شايفته احلى من صوته. 4 لا. سامحيني حقول لا. بالجولة القادمة التوتر بدأ على المشتركين. في توتر شوية، في شوي خوف. إن نفرز 12 صوت بيكون وايد صعب علينا. زكام، تعب، جهد، ما أؤمن بالكلام. passion هذا اللي جواك، الشغف والإصرار إنه تكون فنان مو كفاية. ما بدي اتعب لك اعصابك على الاخر. سعودي ايدل الليلة 11 بتوقيت بغداد على MBC العراق.